اوي يا جماعة صار له 3 أيام عند بعضنا، مليتوا من بعض يا زلمة. انت بدك تاخذينا كلياتنا. بكش نحن بكش كامل حد يوم. قال بهدلني اليوم طارق، دايما انت بتبعتي له بدل ما يقعد معنا قاعد عم يحكي معي. ايه خيو ايه. لا بارك الله بالكتمان. كملي كل ما يطلع ترى هو اللي بيجي بيحكي، هو اللي ما بيقعد معكم. كل ما يطلع مشوار بتضايقيه. انا بدك عليه. انا مكانه بحظرك. اوه يلا بهدلي لايام بهدلي. يلا باي باي باي. هربوا. انا اصلا ما بعرف حبيبتك كيف متحملتك ايهام، ما بعرف كيف، شو؟ ما بعرف حبيبتك كيف متحملتك. لك اقسم بالله هو كيف يتحملك ما بفهم. لا ولا والله كيف يتحملك. والله العظيم احلى حدا. امان مو صبرك صبر ايوب انت. صبر ايوب. لك لا والله انا معي نكد يا جماعة الخير، والله ما عندي نكد، يعني انا بس بعطي ردود فعل، هذه بعمله. يعني اذا ليك وليك، اذا هو مثلا عمل شيء انا بعطي ردة فعل على الموضوع، ما بنكد، وما في بنت بتعمل مشكلة بدون سبب. انت شو صح؟ مالك نكدية؟ لا انا بعطي ردود فعل. لك يا جماعة الخير والله ردود فعل اسمها لما الواحد بيزعجكم تعطوا ردة فعل، هي ما اسمها نكد. ايه صح يا جماعة اكتبوا لي صح ولا لا. يا جماعة يا بنات نحن هذا بننكد، بقولك صح إيه صح. يا بنات نحن بننكد بدون سبب، لا. اكيد في سبب. لا بعد هاي بعطي طارق انت عم تنكدي عليه، لا اله الا الله. شوف الكل عم بيقول لي صح. بما انه قالوا لك صح الكل خالصين. لك عن جد يعني ما في، يعني الواحد بيعطي ردود فعل ما اكثر. تعرف شو يعني نكد؟ تعرف شو يعني؟ يعني لما الواحد بيعمل مشكلة من ولا شيء. هذا اللي عم نعيشه. يلا افتحي الجولة. لا ولو انا عم بعمل مشكلة من ولا شيء ما تعصبني وائل، وقفت لك عنك شيء. الجولة على الصدى.